السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ثم برشا مواضيع ماذا بينا باش نحكيو فيهم. ثم خويا نوصلوا صوتنا ثماش ما الدولة تفيق على الوضع اللي قاعد صاير وعلى المشاكل اللي قاعد صايرة وتشوف حل وتحاول انها تتدخل باش تشوف حل. نبداو بالخطوة بالخطوة. الثورة قداش عندها اخويا من اللي صارت؟ هل ثم صعوبة للدرجة في دولة تحترم نفسها انه ترجع تلعب بزوج جماهير؟ هذه واحدة. في دولة تحترم نفسها، الدولة العربية الوحيدة المسلمة، ال12 نلعبوا hand، ماضي ساعة foot، ما ساعتين basket. باهي، شنو اللي صاير؟ علاش؟ شنو المانع انك تلعب في الليل؟ انت في ال basket جمعيات الكل طالبت انه تتلعب في الليل، انت كدولة ما وافقتش عليه، شنو الاسباب؟ باهي. باش تقول لي مثلا ماشي اضاءة زادة في الليل في القاعات. انت جولتين في رمضان، شنو المشكل انك تأجلهم بعد رمضان؟ في بالك انه نجم تصير مشاكل صحية للملاعبية، للجماهير. راهو برشا خور قاعد صاير، راهو مش معقول دولة عربية ومسلمة في شهر فضيل تلعب ماضي ساعة. ماهيش عادية الحكاية، حاجة ماهيش مقبولة، ما يقبلهاش المخ، العباد تضحك علينا. باهي، إلى متى باش نقعدو تيراناتنا فضيحة؟ وقتاش باش نخمو باش نصلحو التيرانات نتاعنا؟ في بالكم حتى راد صغيرة وبلع بلع راد ما عادش. باهي، نمشيو بالخطوة بالخطوة. انت الجمعة اللي فاتت، الطرح اللي فات، ستادو l'Espérance صارت polémique على ال arbitrage. تجي اليوم تعاين لي قويدر في الفار والطيف حكم ساحة. يعني شنو ناوي؟ يعني ما نعرفوش احنا الانتماءات نتاع قويدر ولا الطيف؟ وين تحبوا تهزوها البلاد؟ العباد فاقت، العباد فدت. شنو معناها بالرسمي؟ راهو العباد فدت، راهو انت تحب تهز البلاد للهاوية، العباد راهي ما عادش مش تسكت. بيه السؤال يطرح نفسه، تو انت نبعدوا على ال arbitrage والحكاية، شنو المانع انك تصادق على القانون الرياضي، انه القانون الرياضي يتبدل؟ شنو الشيء اللي يمنعك؟ شنو الشيء اللي يمنعك انه الجمعيات الكل تكون عندها دخل مادي يعني متوفر، ما تعانيش من الازمات، تكون شركة منظمة ما تحكم فيها لا اشهار فلان لا اشهار فلتان؟ شنو المانع؟ يعني ما نحبوش نقدموا بالرياضة متاعنا؟ علاش ما نحبوش نقدموا بالرياضة متاعنا؟ هذا السؤال. شنو انجازاتنا؟ ما عندناش انجازات. راهو هذاك هو السبب من اسباب التدهور كرة القدم التونسية. راهو ما عندك حتى arbitre. علاش ما نخدموش باش نصلحو؟ علاش ما تخدمش باش تصلح؟ شنو هو المانع انك تحب تصلح في بلادك؟ حاجة عادية، ما عندك حتى arbitre تونسي لا في Coupe d'Arabe ولا Coupe d'Afrique لا Coupe du monde، من لا شيء هذايا. وعلى خاطر عندك حكام فاسدين، البنية التحتية عندك كان رادس يصلح وزيد صاي ما عادش يصلح توا رادس، حتى terrain ça y est بلا يا صاحبي. شنو المانع انك تتلهي بالبنية التحتية؟ يا ودي انا نقولها لكم من الاخر وعلى الاخر، راهو المصادقة على القانون الرياضي الجديد حاجة واجبة باش نمنعوا كرة القدم التونسية. لو انتم تحبوا تخلونا هكا خويا نعانوا وما تحبوش تتطوروا تقدموا وتخموا في المستقبل، اقعدوا كيف ما انتم، اقعدوا كيف ما انتم، اما اخرتها خايب. اللهم اني بلغت، اللهم فشهد. حسبي الله ونعم الوكيل في الناس اللي خلتنا نوصلوا للشيء هذا في كرة القدم التونسية. ونحكي من غير انتماء. والسلام عليكم ورحمة الله.